Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la cinquième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons l'unité didactique numéro 3. Donc on va commencer avec les fractions, la multiplication et la division dans la page 44. Donc nous avons la page 44, 45, 46. Donc on va commencer par la page 44 de cette leçon pour les fractions. Donc on passe à la page 44. Donc la phrase, les fractions, pardon, multiplication et division. يعني الأعداد الكسرية الضرب والطرح والقسمة. إذن on va commencer par le calcul mental. Donc le calcul mental ديال هاد les sommes et les soustractions. Donc هنا عندنا الجمع ديال الأعداد الكسرية والفرق. إذن عندنا un demi plus un quart. دونك هنايا باش نحسبوا هذا الشيء ذهنيا شنو خصنا نديرو؟ خصنا ذهنيا غادي نشوفوا المقام الموحد le dénominateur réduit. Donc le dénominateur réduit بين هاد الجوج هو 4 لأن 4 est un multiple de 2. Donc on va multiplier هنا par 2 هنا par 2. Donc 2 plus 1 est égal à 3. Donc la somme غتعطينا 3 quart. Donc هكذا le calcul mental ديال الأعداد الكسرية. Donc بالنسبة لو دوزيام نومبر عندنا المضاعف المشترك الأصغر يعني بين جوج و 3. دونك هو لا ملتيبليكاسيون تاعهم حيت هذا ني با ملتيبل د هذا وهذا ني با ملتيبل د هذا. دونك عندنا 2 fois 3 est égal à 6. دونك المقام ديالهم 6 كيبقى جو في ملتيبلي هنا بار 2 وهنا بار 3 وندير لا سوم غتعطيني 5. هنايا لو دينوميناتور كومون سي 3. هنايا 1 كنعتبروه 3 sur 3. دونك هذه هي 3 sur 3. 3 moins 1 sur 3 c'est-à-dire 2. هنايا عندنا le dénominateur commun هو 6. donc 6 هنا on va multiplier par 2 هنا par 2 إلا ضربنا هنا في جوج وهنا في جوج هنا تعطينا 2 على 6. 5 إلا نقصنا منها 2 كتعطينا 3 على 6 وإلا بغينا نختزلوها سي ان دومي. هنا عندنا 1 سي 3 sur 3. 3 sur 3 plus 2 sur 3 est égal à 5 sur 3. هنا le dénominateur commun هو 30. هي la multiplication entre 6 et 5. Donc ici, on va multiplier par 5. On va multiplier par 6. 6 plus 5 est égal à 11. Donc, là, le calcul mental. On passe maintenant, je cherche. Observe attentivement le dessin. Le dessin, on a LY ou la LXNY choisi comme unité l'aire du rectangle. هنا بالنسبة للأعداد الكسرية الأعداد الكسرية هذا كيتعتبر هو الكل est égal à 1. دابا هذا هو l'unité. هذه كتعتبر l'unité. هادو سو سون لي بارتي ديال هاد l'unité. قسمنا هاد l'unité هذه قسمناها إلى أجزاء وكل جزء من هاد الأجزاء كيمثل لينا سكون نابيل اون فراكسيون. دونك هكذا خصنا نكونو كنفهمو الأعداد الكسرية. دونك دابا هاد الريكتونغل هذا الريكتونغل عنده طول وعنده عرض. دونك على مستوى الطول عندنا هذه إيتيغال 1 وهذه إيتيغال 1 ولكن حنا بما ان خدينا عدد كسري هذه كتمثل 5 ساتيام. علاش 5 ساتيام؟ لان عندنا في الطوطال هنا 7 ديال التربيعات و5 ملونين. اذا 5 على 7 من الكل هو هذه القطعه هي الكل ولكن هذا الجزء. إذن الجزء في العدد الكسري هو هذا. بالنسبة عاوتاني هنايا عندنا الكل هو 4 وخدينا منها 3. إذن عبرنا عليه بعدد كسري. دونك هذا بالنسبة للطول والعرض نتاع هذا لو ريكتونغل اللي بالزرق. دابا لير دو لا بارتي جون هنايا غلطوا ماشي لا بارتي جون لا بارتي بلو. لا بارتي بلو ريبريزونت شحال؟ إذن هاد لا بارتي اللي بالزرق شحال كتمثل؟ إذن إلا بغينا نشوفوها شحال كتمثل على مستوى لا سيرفاس على مستوى لير غادي نحسبوا لا توتاليتي. شحال عندنا في لا توتاليتي ديال لي كاز؟ عندنا في لي كاز عندنا 4 2. إذن عندنا 28. عندنا 28. إذن هذا ديما المقام كنحطو فيه لا توتاليتي
وفي البسط كنحطوا غالبا لابار الجزء. اذا شحال كيمثل لينا ديال لي كاز بالزرق؟ اذا لي كاز بالزرق كيمثلوا لينا 3 في 5 اذا 15. اذا هاد لابارتي اللي هي بالزرق تمثل كعدد كسري 15 على 28. اذا دائما العدد الكسري الا بغينا نصيغوه كنشوفوا الكل وكناخذوا الجزء، والجزء غالبا هو الملون والكل هو الملون وغير الملون. اذا داك الشيء علاش هنا هاد لابارتي اللي ملونه وما ملوناش هي اللي كتمثل لينا الكل في العدد الكسري، ولابارتي اللي ملونه بالزرق هي اللي كتمثل لينا الجزء. اذا في البسط غالبا حنا ما غاديش نعمموها، ولكن غالبا غير باش نفهموا الاعداد الكسريه. Donc d'abord, on va passer à l'exercice suivant. Calcule le produit et compare les deux résultats. إذا دابا هنايا حسبنا الريزولتا. شنو كنقولوا هنا؟ حسبناها d'une manière يعني لاحظوا جيدا هنا on a utilisé la représentation. حسبنا بلا représentation. هنا لا، هنا غنحسبوا بلي كالكول وغادي نشوفوا نقارنوا بالكالكول شنو عطاتنا. دابا هادي سي اون ملتيبليكاسيون، هادي دابا راه سي اون ملتيبليكاسيون لان هنا الطول في العرض، الطول 5 على 7 والعرض 3 على 4. شنو عطانا؟ عطانا بلا ريبريزونطاسيون 15 على 28، عطانا 15 سور 28. دابا اسكو لو كالكول غيعطينا 15 سور 28؟ اذا غنطبقوا لا ميثود دو كالكول بالنسبه للاعداد الكسريه. بوغ فيغ دي كالكول شنو القاعده كتقول؟ الا كانوا عندي جوج اعداد كسريه وبغيت ندير بيناتهم مثلا بغيت ندير بيناتهم الجداء ديال الاعداد الكسريه، شنو كندير؟ كنضرب البسط في البسط وكنضرب المقام في المقام. لو دينوميناتور فوا لو دينوميناتور ولو نيميراتور فوا لو نيميراتور. دابا الا ضربنا لو نيميراتور في لو نيميراتور كتعطيني 15، وإلا ضربنا لو دينوميناتور في الدينوميناتور غتعطينا 14. دونك هذه هي لا ملتيبليكاسيون ديال لي فراكسيون. دونك هادشي اللي غنطبقوه هنا 5 sur 7 multiplié par 3 sur 4. كنضربوا les numérateurs entre eux et les dénominateurs entre eux. Donc كتعطينا 15 sur 28. Qu'est-ce qu'on peut observer? Donc on peut remarquer que nous avons le même résultat. إذا بالنسبة لا représentation عطاتنا le même résultat que le calcul. إذا الأعداد الكسرية من بين الحوايج اللي كيفهموها هي لا ريبريزونطاسيون. هادشي علاش هما بداو هاد جو شيرش اون يوتيليزون اون ريبريزونطاسيون. دونك يمكن نديرو ان اوتر اكزامبل قبل ما ندوزو نخدمو ليكزيرسيس سيفون. مثلا انا باغي نضرب مثلا 3 على 4، باغي نضربها مثلا في 1 على 2، وبغيت انا هادي غنخدمها بدو ميثود en utilisant le calcul et en utilisant la représentation. نبداو بلا ريبريزونطاسيون. غنشئ واحد المستطيل. اذا هذا غنعتبره هو الطول، اذا غناخذ منه 3 على 4. اذا هذه هي 3 على 4، وهذا غنشئ منه ان دومي. دونك لاحظوا جيدا، اذا هو الان دومي هو هذا النص. دونك 1 عندي 1 قسمتها على 2، هنا عندي قسمت. اذا باش كنمثل الاعداد الكسريه كنقسم على المقام وكناخذ البسط. اذا خديت 3 قسمت على 4 وخديت 3، هنا قسمت على 2 خديت 1. دابا شنو هي لو ريزولتا؟ لو ريزولتا هو هذا، لو ريزولتا هو هذا. اذا هذا الريزولتا بلا ريبريزونطاسيون شحال خصو يعطينا؟ دونك باش نفهموها مزيان نزيدو نوزعو كلشي. اذا هذه شحال كتمثل لينا؟ الا بغينا نحسب بلا ريبريزونطاسيون كتمثل لينا 3 اللي ملونين على الكل. الكل عندي 2 4 6 3 سور 8. نمشيو للكالكول نشوفوا واش غتعطينا. 3 فوا 1 سور 4 فوا 2 est égal à 3 sur 8. دونك لا ميم شوز. دونك هكذا يتم ضرب الاعداد الكسريه. دونك غادي نمشيو دابا دونك عطينا ان اوتر اكزامبل pour bien comprendre la multiplication par le calcul et la représentation. Donc deuxièmement, complète au fur et à mesure. Donc si on partage équitablement, il a قسمنا بشكل عادل une tarte, هاد la tarte هادي
entre 4 personnes. عندنا 4 ديال الاشخاص غنقسموا عليهم هاد لا طارت. alors la part de chacune est شحال غادي يجي للواحد؟ بيان سور غادي يجي للواحد ان كار. هادي هي لا بار ديال كل واحد، حيت هما 4 كل واحد غادي ياخد ان كار. دونك ان كار. ان كار s'appelle l'inverse de 4. إذا هاد الان كار دابا كيعرفوا لينا سكو سا فو دير لانفيرس. إذا لانفيرس هو المقلوب. عندنا ان كار هو لانفيرس ديال 4. إذا مثلا إلا بغينا عاود نعطيو دوطر اكزومبل كونسيرنون هاد المقلوب لانفيرس، مثلا عندي علاش كار هو المقلوب نتاعو ان كار؟ لأن هاد 4 هادي كعدد هو عدد كيبان عدد صحيح، ولكن إلا بغينا نحولو عدد كسري كنرجعو ليه الواحد من التحت، لأن كل عدد صحيح طبيعي فهو عدد كسري. إذا ها حنا حولناه لعدد كسري. شنو هو المقلوب؟ المقلوب البسط يصبح مقام والمقام يصبح بسط، لا أقل ولا أكثر. كيتبقى غير هنايا دابا ما كانش باين ليا المقام، لو دينوميناتور كان ما باينش ليا، خصني نبينو وعاد من بعد غادي ندير لانفيرس. دابا مثلا عندي 3 سور 2 3 سور 2، شنو هو المقلوب نتاعو؟ 2 سور 3. دونك هذا كيطلع الفوق وهذا دونك هذا هو المفهوم ديال لانفيرس. دونك دابا غادي نمشيو لوبيراسيون اللي دايرين هنا. اي دونك 4 فوا 1 4 est égal à 4 sur 1. لاحظوا اذا هنا لاحظوا بينوا بان المقام نتاع هذا لو دينوميناتور est égal à 1 est égal à دابا غنديروا لا ملتيبليكاسيون كما قبيله في لو كالكول. دونك est égal à 4 fois 1 sur 1 fois 4 est égal à 4 sur 4 est égal à 1. علاش عطاتنا الريزولتا 1؟ لان عندنا 4 ديال لي بارتي فاش جمعناهم عطانا الكل، والكل هو واحد، هو لونيتي. دونك هذا هو علاش العدد الكسري اكبر عدد كسري هو الواحد. اكبر عدد كسري راه هو الواحد، لان داك الواحد يتم تجزئه. كاين عدد كسري كبر منه، ولكن نحن نتحدث في المستوى الخامس ابتدائي. اذا الواحد كنقسموه الى اجزاء. علاش دابا فاش ضربنا 4 فوا 1 كار عطاتنا واحد؟ لان اذا هذه دائما فاش نضربوا العدد في مقلوبه ناخذ مثلا 3 سور 2. شنو هو المقلوب نتاعو؟ هو 2 سور 3. الا ضربناهم 3 في جوج، جوج في 3، 6 على 6 تساوي 1. اذا هذه هي القاعده اللي بغاو يعطيونا. الا ضربنا لو نومبر فوا سون انفيرس فراكسيونير est égal à 1. دونك هذه هي هذه سي اون انيسياسيون في هاد لا لوسون. on va voir la page suivante dans une autre dans la prochaine séance.